مروان بابلو واحد من التوب فايف في الراب سين المصري، وعارف ان الكلمه دي ممكن تزعل اصلا فانز مروان بابلو، اللي هو توب فايف ايه يا عم، هو اصلا التوب بتاع الراب سين المصري، هو رقم واحد في الراب سين المصري. فالنهارده عندنا مهمه صعبه جدا، وهي اننا نختار اقوى 10 تراكات في تاريخ مروان بابلو. فمن غير كلام كتير ومن غير مقدمات، انزل اعمل لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس، تابعنا على الانستجرام، وطبعا لازم تشوفوا الفيديو للاخر، واستنوا فيديو هينزل بعد الفيديو على طول على ام اي راب بقى، مش هنا، هيبقى فيديو مليان مفاجآت. فلازم تشوفوا الفيديو اللي هينزل على ام راب، لان ايه، في حاجه كده هعلن عنها هناك. زي ما عودتكم في اي فيديو قوائم، لازم يبقى فيه مبادئ كده واساسيات بنتفق عليها قبل ما نبدا الفيديو، عشان ما يبقاش فيه خلاف على العشرة تراكات اللي معانا، او ما يبقاش فيه خلاف في الكومنتات. في تراكات استبعدتها تماما في الفيديو ده، وهي تراكات داما. اي تراك لمروان بابلو باسم داما مش هيبقى موجود، لان في حلقه كامله هتنزل عن داما. تاني نوع تراكات استثنيته هو الفيتشرز، مفيش اي فيتشر في القائمه دي، وده انا عملته في اقوى 10 تراكات لويجز واقوى 10 تراكات للجوكر. ده لان انا بتكلم عن بابلو بس، فمش عايز يبقى مع حد اولا، ثانيا عشان ما يبقاش التراك قوي بسبب الحد التاني ده او ضعيف بسبب الحد التاني. واخيرا قبل ما نبدا، عايز اعرفك الطريقه هتبقى عامله ازاي. احنا هنمشي ليفلات، مش هنمشي مراكز، يعني مفيش حاجه اسمها المركز العاشر او المركز التاسع او حتى المركز الاول، لا، هي هتبقى ليفلات. يعني عندنا اول ليفل وهو ليفل التراكات الاعلى مشاهده، وبعد كده ليفل التراكات القديمه، وبعد كده ليفل التفضيل الشخصي، وبعد كده ليفل مش عارف اسمه ايه، بس هتفهموا من التراكات ان هو بيتكلم عن التراكات القويه عموما لمروان بابلو، لغايه لما نوصل لليفل 1 واللي فيه تراكين انا شايف ان هم يستاهلوا ان هم يبقوا اقوى تراك لمروان بابلو، لان مفيش واحد فيهم بس اللي ينفع يبقى اقوى تراك لوحده. فما علينا، يلا بينا نبدا. السلام عليكم، انذر يا مختفي. تراك غابة، تراك اللي بجد هكر اليوتيوب، كهرب الناس كده اول ما نزل. ده لانه كان جاي بعد عودة مروان بابلو من الاعتزال. التراك اول ما نزل اليوتيوب بجد اتهكر، اليوتيوب ما كانش مستوعب عدد الناس الموجودين، الارقام كانت بتخرف، كان كل واحد بيفتح بيظهر له ارقام شك. كلامكم كله نسيل الشفق، اول ما جيت حلت البركه. التراك ده والتراك اللي بعده هما مش اوفر ريتد، يعني هم جايبين ارقام عاليه، في تراكات كتير في الفيديو ده احسن منهم. فالفكره مش ان هم يستحقوا الارقام دي ولا لا، الفكره ان في تراكات تستحق ارقام زي دي واعلى، بس ده ما ينفيش ان هم فيهم حته عبقريه كده جامده، او بالذات تراك غابه يعني. وبالنسبه لي هو وراني مروان بابلو هيبقى عامل ازاي، يعني ما فيش شك ان اي حد كان عارف مروان بابلو قبل الاعتزال وشاف كليب غابه وسمع تراك غابه، هو عارف خلاص ان انت داخل على مرحله تانية خالص لمروان بابلو. بابلو فيلن ده انفيجن، حط المدينه على الروتيشن. تراك غابة هو التراك الوحيد من ألبوم كنترول اللي اتعمل له كليب، يعني قبل ما أصلا الألبوم ينزل مروان بابلو صور الكليب وكان مجهز إن هو ينزل الكليب ده، فعلا هو الكليب الوحيد اللي نزل، لأن هو عمل برضه كليب الكنترول بس ما نزلش. والتاني أشهر تراك لمروان بابلو هو تراك بربري، التراك اللي برضه كان جاي بعد فترة غياب لمروان بابلو بس أقصر شوية من فترة الاعتزال. سيء الالماني لا أبالي، كلكع سلككم بالآلي. زي ما في جوكر واحمد، وزي ما في شخصيات كتير لأبي يوسف، فالتراك ده يعتبر شخصيه جديده لمروان بابلو. طريقته في التراك، وان هو كان اجريسيف للدرجه دي، وان هو كان هجومي قوي، والنكش بتاعه واضح ان هو على مروان موسى بالطريقه دي كانت حاجه جديده وغريبه قوي على مروان بابلو، وما كانش كل الناس متعوده عليها، وده اللي خلاه عمل جدل اول ما نزل. يعني اول ما نزل ما كانش فيه قبول للتراك ده عند فئه كبيره من جمهور مروان بابلو، بس مع الوقت التراك ده يعني علق مع الكل، والكل حبه، والكل خلاص اتعود على الطريقه دي من مروان بابلو. انا هرشكو كشاف على عينه على وشه. ميزه كمان مش محتاج ان انا اقعد اكررها في الفيديو، لان هي كانت في غابه وما قلتهاش، ولسه هتظهر في تريكات جايه قدام. الكليب يا جدعان مش طبيعي، والفكره مش بس ان الكليب جامد، يعني في رابرز كتير بيعملوا كليبات جامده، بس الفكره كليبات مروان بابلو بتبقى جديده، يعني الكليب بتشوفه تحس انك اول مره تشوف كليب من النوعيه دي، ودي الميزه اللي بتميز اي كليب لمروان بابلو، عشان كده دايما هو سابق. ده مش ديسلا العيال بشيشنا كلوز اب سيجنال ما بيندف. ونروح للفئة التانية معانا، وهي التراكات القديمة. التراكات القديمة بجد هي أكتر فئة حيرتني، لأن تقريبا كلهم جامدين أو كلهم قريبين من بعض في نفس الليفل، فاهم؟ بس التراك اللي كنت متأكد أو كنت مش محتار وأنا بحط إن هو يستحق ولا في تراك تاني، تراك الغلاف. شفتوا مني ده الغلاف، صعب افتح لك الكتاب.
التراك ده تراك ايقوني، والتراك ده هو اول تراك لمروان بابلو باسمه الجديد بابلو. قبل التراك ده ما كانش فيه مروان بابلو، كان فيه داما. فالتراك ده هو اكتر تراك فايرال لمروان بابلو، وانا مش عايز اقول اكيد بس هو ده تقريبا اول تراك سمعته لمروان بابلو. في السنه دي تحديدا انا كنت متابع راب كويس جدا، كان في ناس محدش يعرفهم غير ابوهم وامهم حرفيا بسمعهم، واتصدمت لما لقيت ان في حد زي مروان بابلو موجود ومالوش غير تراك واحد. بعد كده اكتشفت انه كان موجود قبل كده اسمه داما عادي يعني. المهم ان ده بجد تراك ايقوني وتاريخي، لان هو اللي كتب بدايه مروان بابلو. اصلي في الدنيا الناس نوعين، ناس بتصدي وناس بتلمع. طيب نروح لتاني تراك معانا في الفئه دي، هو تراك ديناميت. تراك ديناميت هو التراك اللي قدر يتفوق على تراكات كتير جدا في تراكات مروان بابلو القديمه. اي تراك قديم مش موجود لمروان بابلو، فالسبب ان هو مش موجود ان ديناميت موجود. فقبل ما تقول لي ان مثلا ليه تراك كاس مش موجود او جيب فلوس مش موجود او اي تراك قديم عموما مش موجود، قارن كده ما بينهم وما بين ديناميت. انا شايف ان ديناميت اقوى، شايف ان ديناميت اكتر ايقونيه. بص، ما التراكات القديمه دي مهما كان التراك جامد انتشاره بيعني حاجات كتير، يعني كون ان هو يفضل عايش ويفضل بيتسمع والكل فاكره، ده نجاح كبير للتراك. اكتر برات ايقونيه ومشهوره مروان بابلو كانت في كله عايز سيد عايز بيك، بابلو مولوتوف اون ذا بيت. طيب نهدى بقى كده ونهدي الدنيا، لان الحته دي بودكاستاير، الحته دي بره عن الفيديو كله ان هو فيديو قائم. لا، احنا هنا جايين نتكلم في نظريه مش متاكد منها، بس ده تحليلي ليه تراكات مروان بابلو بتفايرل. طبعا بابلو لو نزل اي حاجه هتجيب فيوز لسببين. السبب الاول ان عنده قاعده جماهيريه وهو خلاص نجح ان هو يكونها من زمان، والسبب التاني ان هو مروان بابلو وهو فعلا كاريزما مش طبيعيه، كاريزما طاغيه. فاي حاجه بيعملها طبيعي جدا انها تنجح وطبيعي جدا انها تجيب فيوز، سواء كانت قوية أو لأ. كاريزمته بتتغلب على أي مشاكل تانية بتبقى في التراك في أي جنب من جوانبه. بس مش قصدي بالكلام ده إن هو مثلا بيعمل تراكات وحشة، لأ، هو دايما عليه الضغط بتاع إن هو إيه، مروان بابلو، فدايما متوقع منه تراكات جامدة. وأكتر حاجة بتميز تراكات مروان بابلو عموما، وأكتر حاجة بتميز معظم التراكات أو تراكات الراب اللي بتفايرل أو بتجيب فيوز، هي الكورس. أكتر حاجة بتخلي التراك ينجح الكورس لو ناجح، لو جامد، لو كاتشي، التراك عدى. لو لا، خلاص التراك ما عداش ايا كان اللي بيتقال في الليركس ايه. وده السبب لان اكتر حاجه بتتكرر في التراك بيكون الكورس. الفيرسات عموما ما بتكونش طويله او ما بتكونش هي اللي عليها التركيز. فلو بصينا على اكتر تراكين اللي اتكلمنا عنهم اللي هم غابه وبربري، هنلاقي غابه الكورس فيه كلمه واحده، غابه. ولو بصينا على بربري فهنلاقي ان بربري برضو الكورس كان هو اللي معلق جدا مع الناس. سايق الالماني، ناس كتير متعرفش ان التراك اسمه بربري اصلا، بتقول عليه سايق الالماني، فاهم؟ سايق الالماني لا أبالي كلكع وسلككم بالقلي. معظم الناس اصلا مش فاكره باقي تراك بربري كان بيتكلم في ايه، هم فاكرين الكورس بس. تالت اكتر تراك جايب فيوز هو كنترول، بس سيبك منه. روح لرابع اكتر تراك جايب فيوز هو الجميزه، وهو تقريبا اشهر تراك قبل ما بابلو يعتزل ويمسح تراكاته. ولو كان موجود من ساعتها كان غالبا هيجيب فيوز اعلى من كل التراكات دي. الجميزه برضو اشهر حاجه في الكورس، واللي برضو كلمه واحده اللي هي الجميزه. فري نفس الكلام، وراكور نفس الكلام. لكن الحلال بقى وهو التراك اللي معانا في القايمه دي في الفئه دي تحديدا، وهي الفئه اللي انا اخترتها بناء على تفضيلي الشخصي، بس الكورس فيه مش مميز خالص او الكورس فيه مش اهم حاجه فيه. ده تراك مميز جدا لمروان بابلو لان هو مش مسنود على الكورس، لا، التراك كله من اوله لاخره تراك تقيل، التراك كله جامد. حاول اصحح الخلاء لسه قلبي في الشمال. التراكين اللي في الفئه دي مفهومش اي ميزه او مفهومش اي حاجه اقدر اصنف بيهم التراكين دول غير تفضيل الشخصي. يعني بعيدا عن النقطه اللي لسه متكلمين عنها في قد ايه التراك ده تقيل سواء كليركس او ان هو تراك متكامل، لان هو مش معتمد بس على الكورس. واعتقد بعد كل الكلام اللي انا قلته ده التراك ده يستحق انه يكون في مركز اعلى من كده. بس الفيديو مش بالترتيب، هو الفيديو بفئات، فاهم، بليفلات، فاهم. فلو في ترتيب هو من توب 3 وش على الاقل بالنسبه لي. فعشان كده انا بقول لك ده تفضيل الشخصي. خلقت الاكون سواء كرهته دوت او حبيته كلبش في ايدي. بما اني بكلمكم عن تفضيل الشخصي، فانا ما بحبش التراكات اللي هي ايه، الكورس كلمه واحده ويفضل يتكرر. ما بحبش ابدا التراكات دي، رغم انها اكتر تراكات بتجيب فيوز، رغم انها اكتر تراكات بتفايرل وبتعلق في الودان والقصه دي كلها. بس الصراحه انا ما بستمتعش بالنوع ده من التراكات، ويمكن ده السبب اللي بيخليني مش فان لمروان بابلو او ما بحبش اسمع مروان بابلو كتير. بس انا حرفيا التراك ده من اول ما نزل، رغم اني مش فاكر قلت عنه ايه في الفيديو التحليل يعني، بس انا حرفيا من بعدها بقيت
كل فتره بحب اسمع التراك ده. من السنه اللي فاتت حرفيا هو داخل البلاي ليست عندي وبقيت بسمعه كتير جدا. يعني في تراكات بتبقى موجوده عندك في البلاي ليست، اشتغلت ما اشتغلتش ما بتفرقش معاك او ما بتاخدش بالك، بس التراك ده لا، انا بقيت بدور عليه، بقيت انا اللي عايز اسمعه. وده تقريبا التراك الوحيد لمروان بابلو اللي انا عملت معاه كده، غير تراك تاني هقول اسمه قدام في الفيديو هتكلم عنه برضو فمش عايز احرق. بس ده التراك الجديد الوحيد اللي فيه الميزه دي من ضمن تراكات مروان بابلو، او مش ميزه يعني، هو على الاقل زي ما قلت لك لو هقول لك رايي الشخصي وتفضيلي، انا بحب تراك الحلال بشكل وانا مش ضامن ابقى معاك، كان نفسي اقول لك اني فداك. ميزه كمان في التراك ده قبل ما اقفل الكلام عليه لازم اقول الميزه دي لانها بجد نادره جدا في الراب سين المصري. التراك ده غامض بشكل مش طبيعي. انا عموما في المسلسلات والافلام بحب جو الغموض، ما بحبش الغموض، لا بحب جو الغموض، فاهم؟ بمعنى ان في افلام ومسلسلات كتير بتحاول انها فاهم تشدك بحته غموض كده او حاجه، بس انا ما يهمنيش قوي الغموض اللي في القصه او الاسرار اللي موجوده وبيحاولوا ان هم يحلوها او يعرفوها. انا بيهمني قوي الجو. والله بجد انا اضحك عليا بالجو اللي انت بتعمله، ما يهمنيش المضمون قد ما يهمني الجو اللي انت هتعيشني فيه. انا عايز احس بحته كده ان انا مش فاهم وخايف، بحسها في الافلام والمسلسلات من الساوند تراك، ويا بقى لو الممثل عرف يظبطها معاهم. طبعا ده جنب القصه، يعني لو القصه فيها غموض والجو ده معاها هتبقى بيرفكت خلاص. نفس الكلام في التراك ده. التراك مش بس الليركس تحس ان فيها عمق وغموض، لا، اسم التراك الحلال. الصورة غريبة جدا، يعني في كتابة عربي من فوق مش واضح مكتوب ايه، تحسها مكتوبة على قماش او لوحة قديمة حاجة، فاهم؟ مش واضحة خالص. في رسمة غالبا ده مروان بابلو، فاهم؟ وهو مقنع، وايه بقى، في شمس على القناع ده، في حاجة انت مش فاهمها او انت حرفيا مش فاهم اي حاجة في الصورة ولا فاهم اي حاجة في كلام كتير في التراك. فكل الجو ده يخلي التراك ده بالنسبة لي ايقوني لمروان بابلو، او ايقوني في تاريخ الراب سين المصري كله. ان هو فاهم نادرا لما بتلاقي تراك عامل لك الجو ده ومعيشك في الحالة دي. تاني تراك من ضمن تراكات التفضيل الشخصي بالنسبة لي كان واقع جوه حلم بلوت تويست، كل ما اقول فهمت طيب الفيلم. انا ديكتاتوري جدا جدا جدا، عارف ان الالبوم ده اكتر تراك جاب فيوز فيه هو المبدأ، بس انا بحرق لك هو قبل ما نكمل الفيديو. المبدأ مش موجود، عارف ان ده اختيار يمكن يكون غبي جدا ان اختار ميردز وما اختارش المبدأ، بس انا كان عندي حل سهل، اختار المبدأ ورايح دماغي، وغالبا هاردي اكبر فئة من الناس، بس مش هبقى راضي قوي عن القايمة لان انا شايف ان تراك زي ميلوديز برضو هو اكتر تراك انا سمعته لمروان بابلو في السنه الاخيره، والتراك من اول ما نزل وهو على البيت، يعني ده ما كانش صعب ان انا اخد بالي ان هو جامد. لا، من اول ما التراك اتسرب الصراحه وانا بسمع التراك ده بشكل كبير. كل ما بتنادي اسم انا بسمع ملك. تراك رايق رايق قوي، رايق ولذيذ وهادي بص الالبوم ده كله عموما ما كانش مرضي جدا بالنسبه لي، ما بقولكش كان وحش، لا كان جامد، بس كنت حاسس ان في احسن من كده. ميلودوس بقى كان لا هو الاحسن من كده بقى بالنسبه لي زي ما بقول لك، فاهم؟ بحس ان الحاجه اللي بتميز ميلودوس فعلا ان هو مميز، هي على الاضافه اقصد ان هو بجد مفيش تراك شبهه لمروان بابلو. ورغم ان هو عكس ما انا لسه كنت بقول ان التراكات اللي انا بحبها لمروان بابلو هي التراكات اللي مش بتعتمد على الكورس زي معظم تراكات مروان بابلو اللي بتعتمد على الكورس، فلا التراك ده معتمد على الكورس او اجمد حاجه فيه الكورس. ورغم كده انا مبسوط، انا عاجبني الكورس، يعني الكورس زي الفل، جميل لذيذ، ومش عايز اختصره في انه لذيذ، لا هو برضه جامد في كتابيا، الرمات جامده، وكمان في كام مورد بلاي رايقين. شايك زي السلك وكل ما يزيد السن بلاقيني بس. السنة اللي فاتت لما حللت الألبوم ده حللت أمان في الأول وبعد كده حللت إيه ميلوديز والمبدأ. فالمفارقة الغريبة إن وأنا بعمل الفيديو ده كان لازم أختار واحد من الاتنين، يا المبدأ يا ميلوديز، فأنا بحب ميلوديز الصراحة. فلقيت إن أنا لو هعمل تراكين زي ما احنا مقسمين الفيديو زي ما انتم شايفين، لازم أختار أكتر تراكين بحبهم وهم ميلوديز والحلال، لكن المبدأ ملوش مكان. فقبل ما تقولي إزاي المبدأ مش موجود قول لي يبقى موجود مكان إيه، لأن التراكات اللي جاية في القايمة الاربع تراكات اللي باقيين انا شايف ان دول ما ينفعش ما يكونوش موجودين، دول اقوى اربع تراكات لمروان بابلو. فالمبدأ مش للدرجات دي، هو مش من التوب فور، لا ممكن يبقى الخامس مثلا، ومن رأيي برضو مش الخامس. وقد يكون الصراحة شهرة المبدأ وان انا بسمعه كتير قوي في كل حتة بروحها بسمع المبدأ، عكس ميلودز اللي لازم اروح اسمعه بنفسي، لازم انا اللي ادور عليه والاقيه، لازم انا اللي اشغله عشان اعرف اسمعه. ممكن تكون النقطه دي هي اللي خلتني اتعلق بميلودز اكتر لان ما بسمعوش كتير، بس لو كنت سمعته كتير كان ممكن ازهق منه زي كده ما زهقت من المبدأ. فالموضوع الصراحه مش عادل قوي حته التفضيل الشخصي دي، بس معلش يعني انا بقول لك رايي، بقول لك ان دي التراكات اللي انا بحبها، هما تراكين كده في القائمه اخترتهم بمزاجي، فاهم؟
ودلوقتي هنروح للليفل الثالث واللي فيه تراك بينفرد بالمركز الرابع وهو تراك ليليا. ليليا هو تراك من ألبوم آخر قطعة فنية، بس هو نزل قبل ما ألبوم آخر قطعة فنية ينزل. التراك ده نزل في وقت بجد كان وقت فاهم انت الدنيا متكهربة فيه، كله مستني دس من كله. ولو كنا بنقول على الحلال ان هو مش أقوى حاجة فيه الكورس أو مش مسنود على الكورس، فليليا بقى ايه، التراك نفسه كتراك هو تراك قوي، ولو شلت منه الكورس هينجح برضه، وفي نفس الوقت الكورس جامد قوي فاهم، فده زود من نجاحه. طب فيهم حد حقيقي؟ لا مفيش. طب بابلو تيجي فيوتشر؟ لا ما جيش. بالنسبه لي الصراحه تراك ليليا هو واحد من اقوى تراكات مروان بابلو. لو شلنا اخر 3 تراكات في الفيديو ده اللي هم لسه هنقولهم، ده اقوى تراك لمروان بابلو، وكان فعلا وصل لقمه النضج في التراك ده والتطور من كل النواحي الصراحه يعني. حمل ولا شيله 10,000 مش كفايه غير لو جنبهم 000. ونروح لليفل 2 المستوى الثاني وقبل الاخير، يعني التراك ده هو التراك الوحيد في المركز الثاني، الاثنين الجايين في المركز الاول مع بعض، معنى كان هو في الثالث بس مش مهم، مش تفرق المسميات، المهم ان التراك ده بالنسبه لي هو النقله اللي حصلت لمروان بابلو. قبل التراك ده مروان بابلو كان حاجه، وبعد مروان بابلو كان حاجه. ناس كتير شايفه ان احسن كليب لمروان بابلو هو فري، ناس كتير شايفه ان احسن كليب لمروان بابلو غابه مثلا. انا بالنسبه لي بعشق الكليب بتاع التراك ده وبعشق التراك ده، واكتر تراك بحبه لمروان بابلو، سيبك من الحلال او من التفضيل الشخصي، دول انا قلتهم لان انا حاسس ان لو ما كنتش قلتهم ما كنتش هيبقوا موجودين في الفيديو، لكن سندباد هو لازم يكون موجود في الفيديو سواء بحبه او لا. فلا انا من ناحيه الحب ده اكتر تراك بحبه، من ناحيه القوه انا شايف ان ده اقوى تراك لمروان بابلو دول عن الاثنين الجايين يعني فاهم. سنة جديدة وانتي لسه في مخي ثابتة زي الموناليزا. تراك سندباد انا شايف ان لو هعمل فيديو عن اقوى تراكات في الراب سين المصري او اكتر تراكات ايقونيه، كلمه ايقونيه يعني ايه؟ يعني مش عارف، كلمه تراكات مميزه فاهم، تراكات ما جاش زيها ولا هيك زيها، تراكات بتميز اللي عملها، تراكات للتاريخ من الاخر. فانا لو هعمل فعلا فيديو من النوعيه دي، التراك اللي هحطه لمروان بابلو مش هيبقى التراكين الجايين، لا ولا واحد من التراكين الجايين، هيبقى سندباد. على الله بكره وبعده مش في ايديا صاحبي سيبها على الله. قبل سندباد ما كنتش بحب مروان بابلو او ما كنتش عارف مين مروان بابلو، كنت بسمع يا عم مش مهم واحد من ضمن ناس كتير في الراب سين. بعد سندباد انا اتاكدت ان ده واحد مش عادي، ده حد مش طبيعي، ما ينفعش ان احنا نعامله عادي، ما ينفعش ان نعتبره كده فاهم رابر وسط 50 او 100 او 1000 رابر في الراب سين المصري اللي كان فعلا في ناس كتير بتغني راب. بديها لف ودوران روحي صاحبي السندبادي. يمكن واحده من اكتر المشاكل اللي بتواجه مروان بابلو دايما ان هو يعلي على نفسه، وما اعتقدش ان مروان بابلو لغايه دلوقتي قدر يعمل تراك يعلي على سندباد. هو بيعمل تراكات اجمد من ناحيه تانية، بس انت عارف المود بتاع سندباد ده انا مش قادر احسه في اي تراك تاني، لا لمروان بابلو ولا لغيره الصراحه. السنه دي انا هاخدها ليا. من اصدق الوعود اللي اتقالت في التراكات هو البار ده، السنه دي انا هاخدها ليا، وما كدبش مروان بابلو من بعدها وهو يعني طار راح في حته تانية. هو ده فعلا تراك من ضمن التراكات اللي عملت الويف، مش بس مروان بابلو لا الراب سين كله. مش محتاج ان انا اقعد امدح لك او اقول لك على مزايا تراك سندباد لان انت عارف قد ايه هو جامد. وبس دلوقتي نروح للليفل 1 او المركز الاول واللي بيجتمع فيه تراكين. اول تراك فيهم هو تراك فري. لو تتجنن تبقى فري، لو تتجنن تبقى فري. انا فاكر اليوم ده كويس، فاكر لما فري نزل بجد الضجه اللي حصلت على فري وانت مش مستوعب يعني ايه المميز في ايه الجامد فاهم. انت عارف ان هو جامد، انت دخلت اتصدمت، خدت نفس الصدمه اللي كل الناس خدتها، بس من كميه الانبهار بالتراك اللي انت بتشوفها انت هتحس ان في حاجه غلط. يعني ليه كل التمجيد ده في التراك؟ بس بعد فتره وبعد فعلا ما بتسمع التراك بقى ايه، بعد ما الزيزه دي بتهدى بتتاكد ان هو كان يستحق الضجه دي. رجل على الحقيقي رجل تاني على السي. التراك ده مش بس جمدانه في ان هو كان سابق وقته او ان هو كان اسطوري، وبجد ده كان من اعظم تراكات مروان بابلو وكمان مولوتوف. يعني لو اتكلمنا عن واحد من اقوى البروديوسرز في الراب سين المصري اذا ما كانش هو اقوى بروديوسر اللي هو مولوتوف، فده يعني تقريبا اجمد تراك ليه او من اجمد تراكاته على الاقل. فاتنين في قمه العظمه بيطلعوا يجتمعوا ويعملوا حاجه يعني خرافيه. واديك شايف الفيد بتاع مزيكا رود بولسونات واللي اتكلمنا عنه كان جامد، بس قارن كده بينه وبين فري مش هيتكرر مهما حصل ومهما حاول مروان بابلو او مولوتوف ان هم يكرروا بكره باك مش هتلاقوا له دوبلير بتشق ما باونس باك ما تقوليش راب مش انا الراب. قبل ما نتكلم عن اول تراك لازم قبل ما نخلص اصلا كلام عن فري نتكلم عن الكليب اللي بجد لغايه دلوقتي. شوف احنا بقينا في 2024
وفي كميه كليبات نزلت باخراج عالمي وصرف كبير جدا، بس رغم كده في ناس كتير شايفه ان فري لسه هو اقوى كليب. وقتها هو كان اقوى كليب بدون منافس، واستمر لكذا سنه بعدها هو اقوى كليب في تاريخ الراب سين المصري بالنسبه لناس كتير يعني. على الاقل حاليا فري لسه في ناس مقتنعه ان هو اقوى كليب نزل في تاريخ الراب سين المصري. انا عن نفسي لا الصراحه، عملت فيديوهات كتير عن اقوى كليبات، 3 اجزاء تقريبا على القناه الثانيه. لو عايزين نعمل جزء رابع او ثالث مش فاكر عملت 2 ولا 3 الصراحه، بس لو عايزين نعمل فيديو عن اقوى كليبات بعد كل التطور اللي حصل والكليبات الجديده اللي نزلت قولوا لي يعني، قولوا لي في الكومنتات. ونروح بقى للمركز الاول بالتساوي مع فري. وخلاص انت عرفت التراك يعني، مش محتاج ان انا اقول، لان اكيد انا مش مجنون لدرجه ان انا ما احطش التراك ده في القائمه دي. وطبعا التراك هو تراك كنترول، التراك اللي بالنسبه لي متكامل لمروان بابلو من كل النواحي، سواء كراب هو من اقوى التراكات، قوه فنيه موجود، وهو حقق المعادله الصعبه ان هو يكون قوي فنيا ورغم كده مشهور، رغم كده جايب فيوز. زي ما قلت لك من بدري، لازم عشان التراك يجيب فيوز يكون فيه كورس كاتشي وبيعلق مع الناس، ويكون التراك نفسه لذيذ، يكون سهل على الودان او الودان تحب تسمعه كتير. كل المميزات دي موجوده في كنترول، على الرغم ان هو كتراك قوي ودسم كتابيا. شوت فيهم زي كارلوس وانزه واحد زي بيكهام. اشهر فيديو عندي على القناه الثانيه طبعا كان اشهر 20 تراك في تاريخ الراب سين المصري، وعملت بعد كده الجزء الثاني. انا بقى عايز اعمل فيديو اتكلم فيه عن اشهر تراكات راب في الراب سين المصري، بس ايه بقى، راب بجد، فاهم انت؟ تراكات يعني مش مسنوده على كورس، مش مسنوده على مثلا بيت، او مش مسنوده على موال مثلا في اول التراك. انت فاهم قصدي ايه؟ قصدي راب بيور. انا تراك نازل معتمد بس على قوتي الفنيه، مش معتمد على اي حاجه تانية تسند او تخلي التراك فايرال. التراك مثلا مش الكليب بتاعه اللي جامد فعشان كده اتشهر. لو عملنا الفيديو ده فاكيد في المركز الاول هيكون كنترول، وده مش من فراغ، ده لان هو فعلا بيعمل المعادله الصعبه زي ما قلت لك، ان هو يكون جامد كتابيا ويجيب في الريليز دايما بتاخر بس كله تحت الكنترول. وبس. ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون الترتيب عجبك، اتمنى يكون التراكات واختياراتها عجبتك. ده لان انا عملت فيديو اقوى تراكات لويجز وما عجبش الناس صراحه، لان في كتير بيحبوا تراكات غير اللي انا بحبها لويجز، فما اتمناش ان نفس الموضوع يتكرر مع مروان بابلو. مروان بابلو تراكاته متنوعه اكتر، فالموضوع فاهم اصعب. مش قصدي ادس في ويجز، بس الفكره انا حسيت الصراحه ان كل ما اجي اختار ما بين تراكين، ان لا التراكين ما فيهمش اي شبه من بعض، فاهم؟ انا مش عارف اقارن بينهم من ناحيه ايه، فاهم؟ فالموضوع ما كانش سهل. فتمام، قول لي انت رايك ايه هم اقوى تراكات لمروان بابلو. ولو الفيديو ده بقى عدى ال1000، لا بلاش 1000 لايك، لان بحس ان 1000 لايك دي، فاهم؟ انا هعمل ايه؟ انا هعمل لايك واحد اوصلك انت ال1000 ازاي؟ اجيب لك ناس يعني؟ فالصراحه موضوع ان انا اقول لك لو الفيديو ده وصل مش عارف لكام لايك انا هعمل ايه، لا خلاص. لو الفيديو ده وصل ل1000 كومنت، لا 1000 كومنت كتير الصراحه يعني، القناه لسه بادئه، ولا ممكن والله ما عارف. بص، لو الفيديو ده وصل ل 500 كومنت هعمل فيديو عن اسوأ تراكات مروان بابلو او اكتر تراكات ما بحبهاش لمروان بابلو. طبعا اقول لك ليه ما بحبش التراك ده، وليه التراك ده انا شايف ان هو وحش او ان هو اوفر ريتد. واعتقد مش هلاقي 10 الصراحه، 10 كتير قوي، فممكن ارتب الاكتر 10 تراكات انا ما بحبهمش، مش شرط ان هم اسوأ 10. بس يعني ده كان فيديو النهارده، مش عايز اعرف اكتر من كده يعني، اتكلمنا كتير قوي والشاي برد، فشكرا. لو انت كملت الفيديو للاخر، لايك، سبسكرايب، وكل الحاجات الحلوه دي. وبس اشوفكم في فيديو جديد، سلام.